هادو لا لوا في ليكونومي غنشوفوها. هنا مثلا لابيمون تزاد، يعني ملي كيتزاد لو ريفوني ديالك سيبوزون الشخص راه هو هذا وتزاد لو ريفوني ديالو. هنا بارابور الا بغينا نشوفوا ليفوليسيون، الا تزاد لو ريفوني ديالك ماشي كتزيد في الماكله في الخبز، غتمشي تشري كنتي كتشري 5 الخبزات غتمشي تشري 10 الخبزات، وغتزيد البطاطا وغتزيد مطيشه وغتزيد اش غتمشي. انت غالبا ملي تزيد لو ريفوني ديالنا تنوليو نمشيو لاش تمشيو للمسائل اللي فيهم هاجه، تولي تمشي تشري الحوايج ما كنتيش كتشري الحوايج. وازي هنا لابيمون سي بون غتولي لا سونتي تاع لافراد الصحيه تولي تمشي عند الطبيب، انت كاع ما كنتي كتشوف الطبيب. ولا بيبار حنا في المغرب الطبيب ما كنشوف، كتلقى كتسول شي راجل كبير كتقول ليه عمرك كنت عند الطبيب تيقول لك ما عمرني كنت عند الطبيب. حنا راه عندنا شي وحدين خصهم يدخلوا كتاب غينيس، هذا كتاب الارقام القياسيه، ما كيقول لك شي واحد ما عمرني شفت في حياتي الطبيب، كتقول لي يلاه عند الطبيب تيقول لك لا الله ينجيني من الطبيب. واش هاد اللي كشفتو عندكم في العائله ديالكم؟ ما عندكمش شفتوا شي كا بحال هكا في العائله؟ الناس الكبار بزاف فيهم هاد القضيه، ما عندناش حتى الثقافه ديال الطبيب، وباقي عندنا حنا مترسخه في العائله ديالنا. تتقول لي با ما يديني الطبيب، الله يجينا من الطبيب، اش بينا الطبيب شرب الماء الزعفران ولا جو سي با كوا راه غادي تبغى. الوغ كو سي فو، نورمالمون الطبيب راه شي حاجه كل عائله خص يكون عندك اش طبيب ديال العائله، الطبيب ديال العائله تيكون مقرب كاع العائله، يعني قد تصل بيه بالليل تقول لي راه عندي بروبليم كيوجاك كيكون طبيب ديال العائله. غا حنا علاش ما عندناش هاد القضيه؟ علاش ما عندناش هاد الثقافه؟ كيسيون دو بودجي. من الناس الدول اللي هي متقدمه خاص يكون عندك طبيب ديال العائله، وخاص ديما شاك اني خاصك دير ان بيلون توتال لو كور ديالك، تعبر السكر تعبر الطول تعبر الوزن اللي ما عابرينوش نتوما عقلتي فاش درنا الطول والوزن ما عارفين حتى الطول والوزن، تعرف ان بيلون على لو كور ديالك، لانه كاين امراض اللي كتكون احيانا صامته انت كاع ما عارفهم، انت ديابيتيك وانت كاع ما جايب اخبار، وغادي الديابيت غادي وكيزيد حتى شي نهار كيطيح شي واحد كريز كوما مالو لا راه فيه السكر معاك سي بون. الوغ كاين شي حوايج اللي حنا دابا عندنا في الثقافه ديالنا شبه منعدمه، منهم هاد الميدسان حنا تنمشيو ليه انت كتوصل فيك الله يربح، عاد كتمشي للميدسان حتى تيهزوك عاد يلاه كتمشي للميدسان. الوغ كو لو ميدسان راه ماشي بالضروره تكون مريض عاد تمشي للميدسان. يعني هذا جاب لينا هادشي في الثقافه. لو ريفوني ما عندناش الدخل، حين ملي كيكون الدخل كبير حنا يلاه كيشيط لك واحد شويه يلاه كنتكافاو مع ضاربين حنا مع لابيتاسيون مع لاليمونطاسيون. اغلب ديال لي ميناج تلقى مساكن هنا البيجي ديالهم تيمشي لهم هنا، لابيمون ما عندوش 0%، لا سونتي 0% ما عنده حتى ديال باش ترونسبور يلاه بقات معاه، الا كان تدخل كاين دي فيل اللي داو الترونسبور بحال كازابونكا. الوزير شبه منعدمه، شنو هو تسافر تجلس في الدار اوتر سفر ثقافه. علاش ما كان علاش النصارى ديما غاديين جايين؟ كتلقى كيدير ان بودجي ضروري كيقول لك خصنا هذا العام ما يمكنش يدوز عام ما ندوروش نخرجوا. الوغ كو حنا مثلا كتسول شي واحد كتقول ليه واش عمرك خرجتي من هنا تيقول لك انا عمرك كنتي في شي بلاصه كنتي في اكادير؟ لا ما عمرني كنت فيه، هو اكادير وحده ما عمرو كان فيه. الوزير ما كندوروش حنا في المغرب، حنا ما مكتشفينوش السياحه، ما عندناش سياحه داخليه. السياحه الداخليه سياحه بلا ما نهضروش السياحه تخرج على برا. الناس راه داروا البلادات ديالهم مزيان وبداو كيكتشفوا في العالم، حنا باقي ما فتناش حتى الحي ديالك لو كارتي ديالك. جو بونس باقيين علاش كيسيون دو كوا؟ كيسيون دو بودجي. حيت ملي كيكون عندك لو ريفوني قليل بحال مسيو يعقوبي نسبه كبيره كيديها لك غا الاكل والشرب، كيبقى لك واحد شويه لا بيمون واحد شويه هنا تخطف. سي بريسك نقدر نقول لكم بيغ، انا نقدر نوصلوا حتى 0.0000 كتبقى هادشي كيبقى لك 0%. مازال دابا شويه الا خليتي للوزير واحد النسبه. حنا ما عندناش الثقافه ديال السفر، ما قليله دابا ولاو الناس كيسافروا، ولاو سابقا ما كانش الثقافه ديال السفر في المغرب ولا قليله، ولا كتلقى بنادم كيسافر مره في العام ولا مره في 3 سنين. ولا هادو الناس اللي عندهم، اما الاغلبيه كتلقى كاع ما كيسافر كيبقى. انا جو مو رابيل انا ليكزامبل، انا فاش كنت صغير نعطيكم ليكزامبل ديالي انايا. كنعقل كاين سنوات اللي كنسافر وكاين سنوات اللي ما كنسافروش، كنبقاو كيدوز العام كتبقى ما كتبقى في بلاصتك، وكاين سنوات كتسافر. وليني كنشوف لا فام الناس اللي معايا في الدرب ولا الاغلبيه
قد نقول لكم اكثر من 90% ديال هذوك اللي معنا في الدرب ما كيسافروش كيبقاو الحي الشعبي ولا كيبقاو مساكن المغرب. علاش؟ كيسيون دو بودجي ماشي يجيو السفر. لا بغيتي تسافر خصك ان بودجي. دونك لاحظوا هنا دونك مي طلع الدخل هذا مي كيتحسن الدخل لا كومبوزيسيون il change. كيقولوا كنعطيو الاهميه علاش la structure de consommation change avec âge généralement avec l'augmentation ديال le revenu. La part ديال المسائل اللي هي اساسيه ديال لي besoins qui sont nécessaires كتنقص. مابقاش عندنا on a passé de 30 à 20 وكيتزاد لنا لا بار ديال المسائل اللي هي les besoins qui sont facultatifs بحال l'habillement بحال la santé بحال الترونسبور بحال اللوازير etc. Donc هذا هو المقصود من هاد la structure de c'est ça l'objectif derrière de l'analyse de la structure de consommation. Donc d'une part c'est connaître la part de chaque poste de consommation, ça c'est le premier objectif. Deuxième objectif c'est parfois de faire la comparaison entre les deux. Généralement de la structure il n'est pas figé. La structure il change avec l'augmentation de le revenu. La structure automatiquement il change, le budget il change, le budget de consommation change ou la structure change. C'est bon. كيتزاد الدخل ديالك كتولي كتشوف حوايج اخرى كتشوف حوايج اللي كيكون عندك فيهم النقص غالبا ملي كيكون الدخل قليل الدخل البودجي كامل كياكل لك واحد النسبه كبيره من الدخل من هنا تيبقى لك واحد شويه هنا اكسيتيرا. المهم هادشي غنشوفوه من بعد في لي لوا قد نرجع لهم في لي لوا مي لورسكون فا ابوردي لي لوا ايكونوميك. Donc là vous avez le coefficient budgétaire العلاقه راه عندكم في العلاقه في لا باج 2 كيفاش كنحسبوا تما عندكم واحد الطابلو نقدروا نديروا ماشي مشكل. دونك هنا شي انفولونتير يقرا لي هذاك الشيء مكتوب في لا 3e deuxième page في la question 3 la part des dépenses alimentaires. Oui, la part des dépenses alimentaires dans le budget est plus importante pour la famille Yacoubi. 55% du revenu le plus faible que pour Alani, de revenu le plus élevé. Concernant les autres... Donc, avec Gilles Yacoubi consacre la part très importante, alors que Alami, il a un budget qui consacre seulement 35%. Oui. Concernant les autres produits tels que culture, loisirs, transport, on constate une très grande différence entre ces deux familles. En conséquence, la structure de consommation de ces deux ménages nous permet de dire que la famille Alami mène une vie meilleure que celle de la famille Yacoubi. علاش la famille Alami le bien-être باش عرفنا بأن la famille Alami عندها le bien-être أكثر من Yacoubi. Surtout هاد الآخرين la santé الترونسبور مثلا اللوازير هنا بزاف اللوازير اذا ملي كتلقى هادو كتعرف بانه اش ما غاديش نمشي انا للوازير وانا ما شبعتش سي بون. دونك غالبا دونك راه الانسان ملي كيبدا كيدور هذا راه حقق واحد اش ديغيغ راه حقق واحد العدد ديال المكتسبات يعني راه مرتاح نفسيا. ما يمكنش انت ما عندك التريال في جيبك وتمشي تدور تبدا تسافر. كاين اللي كيديروهم فيت هذوك المغامرين ولا كاين اكسيبسيون كاين ديك اكسيبسيون ولي دو فاسون جينيرال ما يمكنش انت تكون واخا تمشي تدور هذا ما غاتكونش مرتاح وانت ديغيغ ما تابع لك دي بوزوان اللي هما نيسيسير سي بون. دونك هنا لو بيان اتر تيبان لينا من هنا. دونك يقد نعرفوا لي ماروكان نقدروا ندرسوا لو بيان اتر ديالهم من لا ستركتور دو لا كونسوماسيون. وهاد لي شيفر كرويي موا لا سي بي كاين واحد هذيك المندوبيه الساميه للتخطيط هي كتكلف بالاحصاءات في المغرب واحد مؤسسه هي كتكلفها بالاحصاءات عندها هاد الارقام عندها هاد لي شيفر وكتعرف بانه كيفاش كتعرف بان لي ميناج كيفاش لا ستركتور دو كونسوماسيون ديالهم كتدرس كيكونوا دراسات اللي هي يعني بيريوديك وكنعرفوا واش لو بيان اتر نقدروا نستنتجوا لو بيان اتر ديال لي ماروكان واش لي ماروكان عايشين لو بيان اتر ولا ما عايشينش ولا واش كاينه واحد لا ديتيريوراسيون ديال لو بيان اتر اكسيتيرا اكسيتيرا. Très bien. دونك هنا واحد الحاجه اخرى
واحد ليتيليزاسيون ديال هاد لا ستركتور ممكن نستعملوها في حاجه اخرى، هو انه مثلا في الاستهلاك ديالنا حنا لانه واحد الحاجه مهمه عندنا في الاقتصاد ما تنقراوش فقط غير باش نولي الاقتصاد، خصنا نمارسوه في الحياه ديالنا، خصو ينعكس علينا في الحياه ديالنا. مالوغوزمون فواحد العدد ديال العلوم تنقراوهم، كتلقى مثلا واحد كيقرا المات ولكن ما كيعرفش شنو هو التطبيق ديالو، ولا تيقرا ليكونومي وتيبان ليه بانه ليكونومي ما خصو يطبقها حتى يخدم. نو ليكونومي بعدا ممكن تطبقها في الحياه ديالك اللي هي يوميه، خصنا شي نتعلموه. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من علم لا ينفع، اعوذ بك من علم لا ينفع. الا كتقرا واحد العلم وما نفعك والو، ما عندوش شنو هو النفع، ماشي تخدم به بالضبط، يعني على الاقل ينعكس عليك على الحياه ديالك، كينعكس في الحياه ديالك، كيبان لك انت بانه هذاك العلم استفدتي منه شي. اما انت كتقرا وما كاين لا انعكاس ما خدم، هذاك راه هو العلم الذي لا ينفع. سي بون. دونك مثلا اشنو فاش غنستعملوا حنا هاد لابارتي؟ هو اولا مثلا عندي انا واحد الدخل معين، عندي واحد الدخل ممكن ندرس الاستهلاك. مثلا عندي واحد لو ريفوني، سي بون، مثلا عندي ان ريفوني مثلا ديال 5000 درهم باغ اكزومبل، واحد الشخص عنده ان ريفوني ديال 5000 درهم، سي بون. هاد 5000 درهم دونك تنقول بانه راه جو دوا برومييرمون كيسكو جو دوا فير، دونك جو في ليتيليزي ياك في لا كونسوماسيون. لان اول حاجه الناس اللي كيعرفوش كيقول لك، دونك اول حاجه خصك تحيد شنو هي من الدخل اللي كان ممكن هو ليبارني. غنشوفوا الداس ديال ليبارني، واخا انا جي اونتيسيبي، ماشي تستهلك عاد تخلي هادي شاط لك، راه ما يشيط لك حتى شي حاجه. هادشي حنا عندنا بالتجربه، ما عمر تقول تربح، يعني تشد ان ريفوني وتقول راه غادي الا شاط ليا شي حاجه، ما عمر غادي. خاص ديما تكون عندنا الثقافه ديال لا كولتور ديال ليبارني. دونك يعني وليبارني خاص اللي ما درتيش واحد المجهود راه تو فا با ايبارنيي. نتعلموا اننا نديروا واش ليبارن، خاص تكون عندك الثقافه. دونك انا كنقول مثلا 5000 تنحيد ليبارن. كاين دابا كتقرا الكتب غالبا تيقول لك المينيموم يفو ايبارني 10%، 10% ديال لو ريفوني ديالك خصو يتيبارني. دونك 10% ديال ليبارن شحال صافي كومبيان؟ 10% pour l'épargne. Donc là je vais consacrer 10% pour l'épargne. Ça donne combien? 500 dirhams. Donc 500 dirhams غادي نديرها l'épargne. Le reste شحال بقى ليا؟ Le reste c'est combien? Le reste c'est 4500. Le reste 4500 هذا ce sera quoi? Ça va être consacré à quoi? L'habitation, le budget de consommation. Et ça va être consacré à ce qu'on appelle le budget. Donc le budget de consommation d'Yali, c'est combien? C'est 4500 dirhams. Mais si 5000 dirhams. Mais si on a 5000, on va 5000. Si on a 10000, هذا هو الخطأ اللي تنديرو. في الثقافة ديالنا اللي ما عارفش 10000 غنستهلك 10000. سي بون. وكاين مثلا لي ساج، كاين ثاني احيانا كتلقى واحد كان عنده الغوفوني ديالو 5000 كان كيستهلك 5000 نامي، ولا لو غوفوني ديالو 10000 كيستهلك 10000. تعطيه 3 المليون غيستهلك 3 المليون، هو المهم خصو يستهلك يدخل في هذاك. الوغ كو سي نو، هاد العمليه المساله خطيره. دونك يفو ايبارني، يفو سافوار ايبارني. نحيد ليبارن 10% انا تنقول quel que soit le montant, 10%. Donc 500 dirhams, je vais l'épargner. Donc le budget d'Yali غيبقى فيه 4500. هذا le budget de consommation. Très bien. Donc d'abord هذا le budget غادي نوزعو، je vais le répartir. عندي 4500 فين غتمشي؟ مشي عندي دي بوست، عندي دي بيزوان، عندي l'habitation، عندي السكن. غالبا l'habitation غتدي une grande part l'habitation، السكن. على حسب لي فيل، الا كنتي كاري على حسب لي فيل. سي بون. دونك كاين الكرا دابا مثلا الا خدنا لا فيل ديال تاغودون عندنا مثلا تقد تقريبا 700 درهم، سي بون، حتى ل 2500 درهم. دابا كاينه في تابدانس كان سابقا الكرا فيها رخيص، ما دابا راه كاينه حتى ل 2500 حتى ل 3000. كاين كاع اللي كيبروبوزي لك حتى ل 3000 درهم. دونك سا ديبون، ولكن انت كتمشي مع لو بودجي ديالك. سي بون. لان ما كاينش غير لابيتاسيون، كاين لابيتاسيون، كايناش خاصك دير واحد ليتود على حسب لي بيزوان ديالك. لاليمونطاسيون سا ديبون شحال نتوما في الدار، واش انت بوحدك ولا مجوج ولا معاك لي زونفون، ما حد العدد الاشخاص كيتزاد.
ما حد l'alimentation donc انا تنديرو دي بريفيزيون بحال تندير بريفيزيون l'alimentation عندي l'habillement ثاني l'habillement شحال المهم انا تنظم راسي البودجي تنوزعو عندي لا سونتي هو نورمالمون خاص كلشي تعطيه حقه لا سونتي مهم حتى هي مهمه هادو مسائل اللي مهمين لو ترونسبور سا ديبون قد يكون عندك قد ما يكونش عندك على حسب سي بون لي غراند فيل بحال مثلا في لي غراند فيل لو ترونسبور شي حاجه اللي مهم كتولي اوبليغاتوار مثلا في كازابلانكا مراكش مثلا تا غودون شويه ترونسبور ممكن تستغني على كاريمون ترونسبور دير اون بيسيكليت وغتستغنى على الترونسبور نهائيا لي لوازير اي اوتر دابا مثلا نقدروا ندخلوا فيهم لان هاد لا كومبوزيسيون قديمه دابا لي تيليكومونيكاسيون دابا روشا الانترنت اكسيتيرا ولا شي حاجه اللي هما مهمين ها انت ما خاصك دير لهم دابا الانترنت هي الاولى خاصك تخلص عاد تشوف حوايج اخرين باسكو شي حاجه ولات لي هي اوبليغاتوار مع لي ريشارج ديال لي تليفون اكسيتيرا سي بون دونك انا كندير واحد لا ديكومبوزيسيون ديال لو بودجي ديالي سميتو كندير دي بريفيزيون سا ديبون مثلا هنا نقول مثلا لابيتاسيون دونك جو في كونساكري مثلا 1500 درهم من 4500 دونك شحال بقى ليا بقات ليا 3000 درهم دونك l'alimentation جو في كونساكري مثلا 1000 درهم سيمون شحال بقات ليا 2000 درهم دونك l'habillement مثلا في الشهر دونك انا كندير بودجي l'habillement جو في كونساكري واحد 500 درهم l'habillement دونك بقات ليا 1500 درهم هنا لا سونتي مثلا جو في كونساكري 500 درهم ترونسبور مثلا جو في كونساكري شحال بقى لينا هنا 1000 درهم دونك ترونسبور جو في سا ديبون على حسب مثلا نقدر نقول تا بور سامبليفي 500 درهم لي لوازير ولا ترونسبور سا ديبون المهم 500 ولا نقولوا حنا مثلا وي سا ديبون على حسب انا سي ان اكزامبل هنا بقى لينا ما بقى ليا والو شتي ما بقى ليا والو لي لوازير واه اوتر مشات لك الانترنت دات لك واحد 200 درهم بقات لك لي لوازير 300 درهم ما داير لك والو 300 درهم في لي لوازير مي ليسونسيال لان سي نورمال علاش لان لو ريفوني ديالنا قليل 5000 درهم قليله بيان كيتزاد لو ريفوني تقد مثلا تزاد لو ريفوني ديالك ولا 7000 درهم تقد تلعب على هاد الكوتي ديال لي لوازير تزيد فيه شويه وتلعب الوغ كو بور لو مومون 5000 درهم يلاه كتمشي لك في تقريبا فاش الا حيدتي لي بارن يلاه كيبقى لك واحد شويه باش دير لابيتاسيون لاليمونطاسيون اكسيتيرا سي دونك هنا ليسونسيال ملي تندير هاد العمليه دونك انا درت هاد البودجي من بعد جو في اسيي ماكسيموم دونك بحال كان الفلوس هذوك الفلوس اللي عندي 1500 درهم ما كنفوتهاش في هنا اتونسيون ما كاينش لو لويي هنا كاين لو لويي مع المصاريف ديال السكن يعني الماء الضوء مع السكن 1500 درهم ماشي السكن لان يعني السكن كيدير لك السكن الماء والضوء اكسيتيرا هنا لاليمونطاسيون سي بون كتحاول تلعب في هاد لي زانفيرون ديال 1000 درهم داكشي علاش مثلا كاين الناس اللي كيمشي كيتقدى التقدير ديال شهر كامل علاش باش هو يتهنى كيقول ما تصدعوني مازال حتى شي حاجه ما تقوليش يا مدام جيب شي حاجه ولا غنجيب لك كلشي تقولي شي حاجه نقول لك ما عنديش سي بون ولكن مثلا ممكن ندير واحد القضيه اخرى لان هادشي ما كناخذ بعين الاعتبار دي جو بو اجوتي واحد لو بوست اخر اللي هو بريفيزيونيل بوست بريفيزيونيل اش قد جو في كونساكري واحد 500 درهم مثلا ديما كنحطها على ليكار في حاله الى مثلا تزاد شي حاجه ولا شي حاجه غير طريقه المهم هنا تنكون درست انا حطيت لو بودجي ديالي دونك ملي كنتحكم في الاستهلاك جو ميتريز هذا هو المعنى ديال لا ميتريز بور ميتريزي لا الا ما درتش هذه العمليه جو في با ميتريزي لا كونسوماسيون جو في با ايبارني جو بو با ايبارني اغلبيه ديال لي ميناج ماروكان ما تيديروش هذا الشيء اللي قلت لكم الاغلبيه دونك ما كيقدش يدير لي بار تيقول لك بلاتي لي بار ديما الا كتاجل لي بار كتقول وتيشات لي الاستهلاك هادشي حنا جربناه ماشي كنقريو حنا جربناه تتقول غنستهلك ولا شات ليا شي حاجه جو في ايبارني tu vas pas ما غيشيت لك والو كون على يقين tu vas consommer la totalité ديال لو ريفوني واخا يكون فيه 20 مليون tu vas le consommer الا ما كنتيش ما حيدتيش لي بار تبقى تستهلك دوك لي بار اول حاجه ولو ريست
كتحاول انك دير ليه دي بودجي هنا البودجي ها البودجي دونك كنحاول نلعب في هاد 1500 هنا في 1000 جو ميتريز دونك هنا بور ميتريزي la consommation et pour maîtriser le budget sinon ابا ما كتولي انت tu dépasses le budget ديالك في العاود مثلا البودجي ديالك نورمالمون هو 4500 خصك تخصص استهلاك كتولي كتلعب ب 7000 ولا 8000 درهم ولا 9000 درهم اكسيتيرا كشي علاش دابا كتلقى اسره ب 3000 درهم عايشه بخير ولا انت نيت كنتي كتربح واحد الوقت 3000 درهم وعايش ب 3000 درهم واكل شارب سوا وثاني ولا وليتي كتربح 6000 درهم وليني كتحس بانه نفس الشيء باقي في نفس الشيء علاش لانه راه ما درتيش هاد العمليه هادي كتلقى راسك ما كتيبارني ثاني يعيش كتقول وليني كنت تعيش ب 3000 درهم اش درت دابا 6000 درهم سي بريسك لا ميم شوز ما كنوفر ما حتى شي حاجه دونك سي بوكوا دونك il faut faire هذا هو الهدف ديال لا ستركتور دو لا كونسوماسيون دونك au niveau يعني au niveau ديال لي ميناج ماروكان سي بون بيان سور لي زونتربريز تيديروا هادشي لي زونتربريز في لي كونسوماسيون انترميديير ديالهم مي كيستهلكوا لي ماتيير بروميير مي كيستهلكوا كاع هذوك لي فورنيتور دون لو كادر ديال اون اكتيفيتي وما كيتبعوا هادشي حتى لونتربريز عندها سكون ابل ميتريز دي شارج ولا ميتريز دي كو l'entreprise خاصها تميتريزي لي شارج ديالها حتى في l'entreprise الا ما رديتيش البال غا الوراق دخلتوا لا كاليتي توتال في ليكونومي اورغانيزاسيون دي زونتربريز با انكور لا كاليتي توتال اخر درس لي كاينه واحد لا ميثود كتسمى لي 5 0 ولا لي 7 0 اولمبيك غا لو بابيي يقد يدير لك مشكل في l'entreprise بزاف ديال الفلوس كيمشيو لك في البابيي كيجي هذا كيدير فوتوكوبي لبنتو هذا فوتوكوبي لخالتو هذا فوتوكوبي التليفون هذا كتجي كتهضر في التليفون اكسيتيرا دونك سي تو ميتريز با مثلا لو بابير خصك ديري بيجي ديالو التليفون ديري بيجي ديالو si tu fais pas attention par rapport à la consommation كتولي لا كونسوماسيون كتستهلك واحد جزء كبير من الدخل ديالك وما تيشدش لك دونك هنا خاصنا نتبعوا الاستهلاك ديالنا كيفاش كنتبعوه وبهذه الطريقه تنعرفوا لا بار كل حاجه شحال كتاخذ لينا من لو بيدجي ديالنا وهنا ما كيكونش عندنا المشكل ديال لا كونسوماسيون طيب دونك هنا نقدروا نحسبوا دونك لي بارن هنا كاين نديروا شي معادلات الا بغينا نحسبوا لي بارن شنو هو واخا نشوفوا مثلا نشوفوا في الدرس ديال لي بارن شنو هو كيفاش حسبت هنا لي بارن هاد لي بارن 500 درهم سي كوا سي لو ريفوني موان هو لو ريفوني موان لا كونسوماسيون شي معادلات غنديرهم لكم دابا دونك ليبارن est égal R moins C R c'est le revenu C c'est la consommation اش دينا le revenu نقصنا منه la consommation كيعطينا ليبارن autrement dit شنو هو الدخل شنو هو le revenu c'est pourquoi في l'économie كنقولوا R est égal est égal C plus E هي la consommation plus l'épargne اش دينا la consommation زدنا عليه l'épargne ça donne quoi ça donne le revenu le revenu هو la consommation plus l'épargne c'est bon donc on suppose bien l'épargne qui قد يكون l'épargne est égale à 0 ou parfois même la consommation ça dépasse le revenu donc l'épargne est égale R moins C et là la part كاين تما عندكم شي في واحد la question طالبين منكم تحسبوا la part ديال la consommation par rapport à l'épargne par rapport au revenu C sur R pour chaque ménage نقدروا نحسبوا la consommation elle a le revenu le budget de consommation par rapport au revenu donc C كنحسبوها de la part هذه C sur R هذه كتسمى la proportion غنشوفوها la proportion moyenne à consommer هذه كتعطينا la part ديال la consommation من le revenu مثلا pour la famille علامي شحال كتساوي الا بغينا نحسبوا ديال علامي شحال علامي شحال لا كونسوماسيون عنده هو 288,000 مقسومه على لو ريفوني شحال لو ريفوني ديال العالمي نعطيها لكم في تحت الطابلو يمكن 345,600 fois 100 هنا بيان سور بلا ما نضربوا في 100 ça donne combien لا بالنسبه لنا با ça donne combien وبالنسبه ليعقوبي بالنسبه ليعقوبي سي كومبيان سي 24,000 شحال لو ريفوني ديال يعقوبي 24,000 شو يعقوبي
ما كيديرش ليبارن ما عندوش ليبارن يعني علاش لان لو ريفوني ديالو اش حيت ملي كيكون لو ريفوني قليل ما با ديبارن ما يمكنش تنتظر تيبارني انت مع لو ريفوني ديالك قليل بزاف واخا كاين اللي كاين دي جون اللي يعني كي arrive à faire des sacrifices وكتلقاه تيبارني واخا بواحد لو ريفوني اللي هو قليل Mais c'est difficile d'épargner. Il est c'est difficile d'épargner. C'est bon? Ça donne combien? شحال الأولى؟ 0,80. وهذا bien sûr 1. اش كتعني؟ كتعني بأن عالمي يكونساكراج 83% ديال لو ريفوني ديالو لاش لا كونسوماسيون 83% ديال الدخل ديال العالمي كيمشي فين الاستهلاك الوغ كو يعقوبي 100% ديال الدخل ديالو كيمشي للاستهلاك يعني اش ما تيوف لي با ما يفي با د لي با دونك انا باش غنفسروا هذه القضيه كما قلت لكم هو انه لو ريفوني قليل ما حد لو ريفوني تيكون قليل ما حد ليبارن تيكون يعني اما تيكون منعدم ولا تيكون قليل وما حد الدخل كيتزاد ما حد ممكن انك تيبارني ولا بار ديال ليبارن كتزاد دونك هنا هاد لا بار باش كنعرفوا لا بار ديال لا كونسوماسيون من لو ريفوني اللي كتسمى لا بروبورسيون موين ا كونسومي عاطينها لكم في هذا الجدول دونك في هذاك الجدول طالبين منكم تحسبوا لا كونسوماسيون ليبارن ياك ديال شاك فامي وتحسبوا لا بار ديال لا كونسوماسيون دون لو ريفوني ممكن ديروها وتحسبوا لا بار ديال ليبارن دون لو ريفوني ثاني نقدروا نحسبوا حتى لا بار ديال ليبارن دون لو ريفوني سي بون دونك لا كونسوماسيون ديجا عندنا ليبارن ديال ممكن نستنتجوه ديال كل واحد دوفا ساهلين جو بونس ساهلين جو بونس ما غاديش يطرح لكم مشكل نو كي داك الجدول فيه ماشي مشكل ما كلشي باين فيه جو بونس كونسوماسيون ساهل ليبارن عرفتوا كيفاش تحسبوه دونك حنا نديروه ماشي مشكل دونك اش عطينكم في الاول دونك عندنا لا فامي عالميه كاين الاولى عالمي يعقوبي اش طالبين منكم في الاول كونسوماسيون ديال العالمي هي 288000 يعقوبي 24000 اش طالبين منكم البعد اس ياك اس ليبارن ياك ليبارن باش رمزي لي تما المهم ليبارن حنا نديروها ليبارن دونك ليبارن سي كوا دون سو كا ليبارن كيفاش غنحسبوه هو ار موان سي دونك انا غنخدمو بار موان سي لو ريفوني موان لا كونسوماسيون يعني هذا ناقص هذا وهذا ناقص هذا بالنسبه ليعقوبي سي زيرو 24000 موان 24000 بالنسبه للاخر 345600 ناقص 288000 سا دون كومبيان 57600 من بعد طالبين منكم لا بار ياك لا بار هي شحال هي 0.83 وهنا هي 1 ومن بعد طالبين منكم ليبارن على لو ريفوني شنو هو ليبارن على لو ريفوني ولا ندير لي او سور ار بالنسبه لهنا ليبارن شحال كيساوي بارابور ريفوني زيرو ما كاينش هذا بالنسبه لليعقوبي بالنسبه للعالمي شحال هو 57600 يعني لو ريست يعني غتكون 0.17 17% ديال لو ريفوني كيمشي ليبارن سي بون هذيك غنشوفوا هذيك كتسمى لا بروبورسيون موين ا ايبارني هذه لا بروبورسيون موين ا كونسومي لا بار وهذه لا بروبورسيون موين ا ايبارني هذه هي اللي سميتها بي ام سي لا بروبورسيون موين ا كونسومي وهذه لا بروبورسيون موين ا ايبارني ممكن نستنتجوا بان بي ام سي بلس بي ام او est égal à 1 الجموع ديال هذوك يعطيونا 1 سي بون لا عرفتي لا بار ديال لا كونسوماسيون في الدخل باغا تعرف لا بار ديال لي بار الا قلت لك انا كنستهلك 90% ديال الدخل ديالي يعني شحال كنوفر 10% هو لو ريست بارابور ا 1 سي بون
Donc تقريبا هادشي اللي كاين pour aujourd'hui. Donc غيبقى لينا la prochaine fois inchallah غادي نشوفوا les lois, hein, les lois d'évolution de la consommation. On va chauffer le comportement du consommateur.